السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نوريكم المهيبه تاعي كيفاش فاتت، واش درت، واش لبست والحطه كامل. اولا هذه كنت هذه البديه اللي كنت خيرتها، شوفوا كيفاش دايرة شابه ما شاء الله. وثاني كنت خيرت لها sabot يوالمها كيما هذا. للمكياج درت حاجة خفيفة simple بزاف، درت ال anti-cernes، ال anti-soleil désolée، ودرت liner، وزدت درت كحل في عينيا، وتاني درت من هاد ال palette، درت من الابيض ودرت من ال marron، ودرت من فانيك rouge à lèvres. درتها ما درتش rouge à lèvres، درتها من هذا القلم الاحمر. وال ricil ما حطيتهم لكمش، نسيت باش نحط لكم. فوتو للفطور، وجدت لهم هنايا طعام باللحم، شطيط حاجات، سلاطه والبوراك والفاكهه ايضا. وهذه هي الحطه تاعي كيفاش حطيتها لهم. من بعد درنا القهوة، درت لهم البسبوسه، درت لهم ال gâteau sablé، درت لهم بالشيكولا وبشوكولا بيضة، ودرت لهم فانيك كيكة بسيطة، درت لهم ججلانيه، ودرت لهم les tartelettes كيما راكم تشوفوا. ونشوفوا واش جابوا لي. جاب لي la tarte هنايا فيها اسمه واسمي، العقوبة لكل وحده. وجابوا لي هنايا فينك هذا الكتف فيه هادو ال ravitaillement والفاسله تاع الفاكهة هي كيفاش جابها لي، وال cosmétique ايضا، ال shampoing وال après-shampoing صوالحو complet. وتانيك جاب لي الخضرة مع الرقاق والزيتون. ما قدرتش شغل وخرت غير الرقاق بان لكم من تحت، ما قدرتش نرفد كلش. وجابوا لي limonade نسيت باش نصورها لكم. وجابوا لي هذا البوكي تاع الورد، بما انه ما جابليش القش وكامل قاليتيه خيري، جاب لي البوكي تاع الورد ودار لي فيه الدراهم بهذه الطريقة كما كنتوا تشوفوا. والعقوبة لكل وحده مازالها تنتظر في هاد الفرحة ان شاء الله تعالى. وان شاء الله يكون نال اعجابكم الفيديو، ما تنسوناش ب like، اشتراك، فضلا وليس امرا. سلام.